الطيور المرزقة بابا عمر باشا أمام الجمعية. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. الثلاثة. بتصور ايه يا حاج؟ نعم. بتصور ايه؟ بقول لك بتصور انت ولا بتعمل ايه؟ لا، ما انت دلوقتي هتنزل على اليوتيوب. انا هنزل على اليوتيوب. والله زبون وبياخد من العرض اللي احنا عارضينه. وده عرض؟ مع عرض و ده عرض اليوم. ده عرض اليوم، انتوا عاملين عرض كمان اليوم؟ ده كل يوم ان شاء الله.